هل تتساءلين عما إذا كنت حاملا أم لا؟ إن الطريقة الوحيدة للتأكد من ذلك هي إجراء اختبار الحمل، لكن هناك أعراض مبكرة للحمل قد تشير إلى احتمالية حدوث ذلك. إليك ما تبحثين عنه. إن كل امرأة مختلفة، وكذلك التجارب مع الحمل. لا تعاني كل امرأة من نفس الأعراض أو حتى نفس الأعراض من حمل إلى آخر، نظرا لأن الأعراض المبكرة للحمل غالبا ما تحاكي الأعراض التي قد تواجهينها قبل الحيض وأثناءه مباشرة، فقد لا تدركين أنك حامل. فيما يلي وصف لبعض أعراض الحمل المبكرة والأكثر شيوعا. يجب أن تعلمين أن هذه الأعراض قد تكون ناجمة عن أشياء أخرى غير الحمل، لذلك إن حقيقة ملاحظتك لبعض هذه الأعراض لا تعني بالضرورة أنك حامل. إن الطريقة الوحيدة للتأكد من ذلك هي اختبار الحمل. الاكتشاف والتشنج. بعد الحمل تلتصق البويضة المخصبة والملقحة في جدار الرحم. يمكن أن يسبب ذلك إحدى أولى علامات الحمل، وهو نزول دم وأحيانا تقلصات. هذا يسمى نزيف الانغراس، يحدث في أي مكان من 6 إلى 12 يوما بعد إخصاب البويضة. التشنجات تشبه تقلصات الدورة الشهرية، لذلك يخطئ بعض النساء في فهمها، والنزيف في بداية الدورة. مع ذلك فإن النزيف والتشنجات طفيفة. إلى جانب النزيف قد تلاحظ المرأة إفرازات بيضاء حليبية من المهبل، يرتبط ذلك بسماكة جدران المهبل التي تبدأ فور حدوث الحمل تقريبا. يؤدي النمو المتزايد للخلايا المبطنة للمهبل إلى الإفرازات. عادة ما تكون هذه الإفرازات التي يمكن أن تستمر طوال فترة الحمل غير ضارة ولا تحتاج علاج، لكن إذا كانت هناك رائحة كريهة مرتبطة بالإفرازات أو إحساس بالحرقان والحكة، أخبر الطبيب حتى يتمكن من التحقق، مما إذا كان لديك خميرة أو عدوى بكتيرية. تغيرات الثدي هي علامة أخرى مبكرة جدا للحمل. تتغير مستويات هرمون المرأة بسرعة بعد الحمل، والسبب التغيرات. قد تتورم أو تتألم أو تتشرب أثدائهم بعد أسبوع أو أسبوعين، أو قد يشعرون بثقل وامتلاء أو يشعرون بألم عند اللمس في المنطقة المحيطة بالحلمات التي تسمى بالهالة، وقد تصبح داكنة أيضا. هناك أشياء أخرى يمكن أن تسبب تغيرات في الثدي، ولكن إذا كانت التغيرات من الأعراض المبكرة للحمل فضعي في اعتبارك أن الأمر سوف يستغرق عدة أسابيع حتى تعتادين على المستويات الجيدة من الهرمونات، لكن عندما يحدث ذلك يجب أن يخف ألم الثدي. الإعياء والشعور بالتعب هو أمر طبيعي أثناء الحمل. بداية من بداية الحمل يمكن للمرأة أن تبدأ في الشعور بالإرهاق غير المعتاد بعد أسبوع من الحمل، غالبا ما يرتبط بارتفاع مستوى هرمون يسمى البروجسترون، على الرغم من أن أشياء أخرى مثل انخفاض مستويات السكر في الدم وضغط الدم وزيادة إنتاج الدم يمكن أن تساهم جميعها في التعب. إذا كان الإرهاق مرتبط بالحمل من المهم أن تحصلي على قسط كبير من الراحة. يمكن أن يساعد تناول الأطعمة الغنية بالبروتين والحديد في تعويض ذلك. غثيان الصباح هو أحد أعراض الحمل الشهيرة، لكن ليس كل امرأة حامل. لا يعرف السبب الدقيق لغثيان الصباح، لكن من المحتمل أن تساهم هرمونات الحمل في حدوث هذه الأعراض. قد يحدث الغثيان أثناء الحمل في أي وقت من اليوم، لكنه أكثر شيوعا في الصباح. أيضا تتوق النساء أو لا يتحملن أطعمة معينة عندما يصبحن حوامل. هذا مرتبط أيضا بالتغيرات الهرمونية، ويمكن أن يكون التأثير قوي لدرجة أنه حتى التفكير فيما كان طعاما مفضلا يمكن أن يقلب معدة الحامل. من الممكن أن يستمر الغثيان والرغبة الشديدة ونفور الطعام طوال فترة الحمل. بحسن الحظ تقل هذه الأعراض عند العديد من السيدات في حوالي الأسبوع 13 أو 14. في غضون ذلك تأكدي من تناول نظام غذائي صحي حتى تحصلين أنت وطفلك على العناصر الغذائية الأساسية. كثرة التبول. فبالنسبة للعديد من النساء يبدأ هذا في الأسبوع 6 أو 8 تقريبا بعد الحمل، على الرغم من أن هذا قد يكون ناتج عن عدوى المسالك البولية أو السكر أو استخدام مدرات البول، إلا أنه إذا كنت حاملا من المرجح أن يكون سببه المستويات الهرمونية. الإمساك أثناء الحمل. يمكن أن تؤدي المستويات المرتفعة من هرمون البروجسترون إلى إصابتك بالإمساك. يتسبب البروجسترون في مرور الطعام بشكل أبطأ عن طريق الأمعاء،
لتخفيف المشكلة اشربي الكثير من الماء ومارسي الرياضة وتناولي الكثير من الأطعمة الغنية بالألياف. تقلبات المزاج هي شائعة خصوصا في الأشهر الثلاثة الأولى، ترتبط بالتغيرات في الهرمونات. الصداع وآلام الظهر، قد تعاني العديد من النساء من صداع خفيف متكرر بينما تعاني أخريات من آلام الظهر. الدوار والإغماء قد تكون مرتبطة بتوسيع الأوعية الدموية وانخفاض ضغط الدم وانخفاض نسبة السكر في الدم. يمكن أن تعاني المرأة الحامل من كل هذه الأعراض أو ربما يكون لديها واحد أو اثنين فقط. إذا أصبحت أي من هذه الأعراض مزعجة فتحدثي مع الطبيب عنها حتى تتمكنين من وضع خطة لتعويضها.